مرحبا معكم مبارك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة لتتوصلوا بالجديد. مرحبا بأسئلتكم. اللي عنده شي سؤال ما فهمش شي حاجة يخلي لي في الديسكريبسيون ولا في التعليق تحت الفيديو، يخلي أسئلة ديالو. إذا لي زوزوم، بالنسبة لي زوزوم، alors les lysosomes ce sont des compartiments du système endomembranaire en forme de sac et à fonction lytique. إذا أهم حاجة لي lysosomes هو أنهم عبارة عن حويصلات، وهاد الحويصلات فيها مجموعة من الأنزيمات، وهاد لي زونزيم الدور ديالهم هو لا ليس، يعني سو سون دي زونزيم ليتيك، الدور ديالهم هو لا ديغراداسيون. كيتسموا ليزوزوم، ليز اوزوم، زوم بمعنى صك، ليز بمعنى صك فيه دي زونزيم كي بيرمي لا ديغراداسيون دو كيلكو شوز. Alors, les lysosomes, ils sont présents dans toutes les cellules eucaryotes. Les lysosomes sont des vésicules sphériques d'environ 0,5 micromètres de diamètre. Elles, ils bourgeonnent à partir des vésicules Golgiennes, qui jouent l'appareil de Golgi, riche en hydrolase. إذا عقلوا على هادو، عقلوا لي أنا غير على ليزوزوم، هادشي اللي كتحط في الفرد. عندهم لا فونكسيون ليتيك، يعني في الامتحانات لا طاي ديالهم 0.5 ميكرومتر، وبطبيعة الحال لوريجين ديالهم هو لاباري دو غولجي. واهم حاجة فيهم لي زيدغولاس، ركزوا لي على إيدرولاس. إيدرولاس شنو هي إيدرولاز؟ يعني فيه إليسيسيت H2O2، غادي نشوفوه. يعني إيدرولاز كيديروا ليدروليز، يعني نيسيسيت لاش دوزو. هيدرولاز يعني توت لي رياكسيون ان نيسيسيت لو، هذه هي هيدرولاز، انزيم كي نيسيسيت لو. اذا ها هي كما كنشوفوا هنايا في هذا الشيما هذا لو ريتيكولوم اندوبلازميك كيفاش كيشتغل. اذا ريتيكولوم en train d'englober une mitochondrie par autophagie. هنا كما كتشوفوا كاين دي ليزوزوم، كاين دي ليزوزوم، هما لي ليزوزوم. اذا كما كتعرفوا في الفاغوسيتوز كاين لي ليزوزوم في الفاغوسيتوز. اذا ناخذ انا هنايا هادشي هذا معقد شويه لانه كتير. اذا في الفاغوسيتوز او عمليات البلعمه كتكون عندي خليه، هاد الخليه كيدخل ليها واحد الكومبوزي او واحد الفيروس. اذا الخليه كيدخل ليها واحد الفيروس، اذا مثلا واحد ولا بليزيور فيروس، عندي لهم هاد الشيء اللي درت هنا سوسون دي فيروس. اذا هاد لي فيروس بطبيعه الحال كيجيو ليهم، اذا باش دار لا فاغوسيتوز اذا كيجيو دي ليزوزوم، باردون، اذا كيجيو دي ليزوزوم. هاد لي ليزوزوم فيهم لي زونزيم، هاد لي زونزيم هذا كيتجمعوا، اذا في الفاغوسيتوز كيتجمع هادو بجوج كيشكلوا ما يسمى بالفاغوزوم. في الفاغوسيتوز كيتشكل ما يسمى بالفاغوزوم. شنو هو الفاغوزوم؟ هو ليزوزوم اللي فيه لي زونزيم اللي غادي ديغراديو زائد داكشي اللي غادي ديغراديو، ديك لا بكتيري ولا داك الفيروس ولا داكشي اللي غادي ديغراديو. اذا انطلاقا من هاد الشيما حاولنا نفهمو شنو عندنا بالضبط. اذا هنا عندنا في الشيما لي ليزوزوم. اذا ليزوزوم، هاد ليزوزوم كاين لي ليزوزوم اللي هو بريمير وكاين ليزوزوم سكوندير. اذا ليزوزوم سوا كان بريمير ولا كان سكوندير فيه دي زونزيم ديجيستيف اللي غادي يديروا الهضم، انزيمات ديجيستيف اللي غادي يديروا الهضم ديالاش، نديروا واحد الكومبوزيت باغ اكزومبل هنا واحد الميتوكوندري ميت، غادي ياخدو لي ليزوزوم غادي يقوموا بالهضم ديال هاد الميتوكوندري. او مثلا الا كانت بكتيري، هاد لا بكتيري هادي غادي تعرض للفاغوسيتوز. يعني شنو هي فاغوسيتوز؟ هي ان واحد الفاغوزوم غادي توقع عملية البلعمة، يعني واحد الفاغوزوم ليزوزوم
حويصلة فيها أنزيمات، غادي تدخل هاد الحويصلة هادي اللي فيها أنزيمات. إذا هاد الحويصلة اللي فيها أنزيمات بطبيعة الحال غادي تقوم، الحويصلة اللي فيها أنزيمات غادي تلتحم مع البكتيري وغادي تقوم بالهضم ديالها. بطبيعة الحال ملي غادي تهضم داك الحطام غادي يخرج على برا. إذا tout simplement les lysosomes ce sont, alors concernant les lysosomes, ce sont des organites qui sont riches en enzymes. Ces enzymes-là, des enzymes hydrolases, parce qu'ils permettent la dégradation de la matière. Alors, بالنسبة للليزوزوم primaires, ce sont des lysosomes de stockage enzymatique, يعني كيتستوكاو فيهم les enzymes. Ils contiennent des hydrolases acides capables de dégrader la plupart des macromolécules biologiques. Ces hydrolases ont une cavité optimale, يعني pH presque égal à 5, qui est maintenue dans l'organite grâce à une pompe H+ ATP dépendante. يعني hydrolase كيشتغلوا بطبيعة الحال فيه واحد ال pH اللي هو حمضي، pH est égal à 5. Lysosomes secondaires, ce sont des lysosomes en cavité, en activité. يعني lysosomes اللي كيشتغلوا فيه ils contiennent des hydrolases et leurs produits de dégradation. يعني هذاك كيتسمى lysosomes secondaires. par exemple هذا lysosome secondaire، هذا lysosome primaire حيت فيه غير les enzymes كيتسمى lysosome primaire. وكاين lysosome secondaire، علاش ها هو lysosome secondaire؟ لأن فيه داكشي اللي غادي فيه les enzymes بلس لا ماتيغ اللي غادي ديغراديو لي زونزيم كيتسمى ليزوزوم سكوندير. وهاد ليزوزوم عنده ان سول ممبران، عقلوا عليها ليزوزوم ان سول ممبران. الو ليزوزوم سكوندير قلنا بانه عباره فيه لي زيدرولاس بلس لي برودوي دو ديغراداسيون. الوغ لا ريبتور اكسيدونتيل ديال لي ممبران ليزوزوميال اي le déversement des enzymes dans le cytoplasme est généralement sans conséquence puisque le pH du cytoplasme est neutre, ce qui est inactif alors les enzymes lysosomiales. إذا هاد لي زونزيم هادو كيحتاجو واحد ال pH اللي هو أسيد باش يشتغلو، وبما أن ال pH ديال السيتوبلازم بطبيعة الحال اللي هو نوتر، إذا ما كيخليهمش أنهم يشتغلو. alors les lysosomes contiennent le système digestif de la cellule. Leur activité est très diversifiée et considère à dégrader des matériaux extracellulaires d'origine exogène، يعني كيديغراديو يا إما أشياء دخلت الخلية من الخارج كيتسموا دي زيتيروفاجي، يعني فاجي هي الأكل أو لا ديغراداسيون، إيتيرو يعني كياكلو شي حاجة اللي ماشي من الجسم. Hétérophagie, il dégrade quelque chose qui n'appartient pas au corps de la cellule, qui n'appartient pas à la cellule, par exemple des bactéries, par exemple des virus, etc. Tout ce qui est exogène. ولا غادي يديغرادي شي حاجة اللي ديال السيلول اللي ما عنده ما يدير بها، باغ اكزومبل واحد الانزيم سالت منه او لا ميتوكوندري etc. الوغ ليتيروفاجي، بالنسبة لليتيروفاجي لي سبسترا اكزوجين يعني شي حاجة اللي جاية من برا. اوتوفاجي يعني كيديغرادي شي حاجه اللي مرتبطه بالخليه. اذا هنا كنساليو لي ليزوزوم. الفيديو الجاي غادي نشوفو فيه دي زوطخ اورغانيت سيتوبلازميك بحال لي بيريكسوزوم ايتترا. اذا تلاقاو في الفيديو الجاي.